البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. سمحوا لي بزاف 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 وليت كنغبر هاد الايامات، وليت معكازه على التصوير وداك الشيء. المهم كما تكونوا شفتوا في العنوان، اليوم جيت باش نتيستي معكم هاد لاباليت هادي ديال ميك اب ريفولوشن. غادي نتيستيها معكم اون ديريكت. شحال هادي فاش وصلتني و يلاه غادي نجربها بوغ لا بروميير فوا. قلت غنجربها معكم اون ديريكت حسن. قبل ما نبدا هذا الفيديو غنقول لكم الا كنتو مازالين جداد في القناه ما تنساوش تشجعوني بلي زابونمون ديالكم في هذاك الكاري اللي كاين تحت لا فيديو احمر، وتضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم كاع الجديد. وبالنسبه للبنات القدام بغي نقول لكم كنبغيكم بزاف وشكرا بزاف على الدعم ديالكم ليا. لا باليت اللي غنتيستيوها اليوم هي هذه لا ريفيرونس ديالها. ديجا بديتي تمسح ليها الكتبه اللي من هنا. لا ريفيرونس ديالها سميتها فلولس. هذه واقيلا الاولى حيت كاين لقيت بزاف، كاين جوج ثلاثه اربعه حتى لسته واقيلا. مي هذه بانوا لي الالوان ديالها زويونين داكشي علاش خصوصا قلت غادي يعجبوكم. هنايا ما كيبانوش مزيان، مي راه ما كيتشابهوش هاد الالوان هادو. انا كيبانوا ليا هنايا ما كيتشابهوش، سي جوست لا كاميرا. انا هاد علاش اختاريت هادي، بانوا لي فيها دي كولور نوتر، و هادي غادي تقدر تهمكم اكثر لا غادي تشريوها بور ان ماكياج دو تو لي جور. سورتو جو سي كو بزاف الناس متبعيني كيبغيو يديروا ماكياج خفيف وداكشي، دونك قلت غادي نختار هاد لاباليت هادي نشوف. كيما كيبان لكم فيها دي تراس ديال لي دوا، غير سواتشيتها مي ما عمرني ما خدمتها في عيني. من لي سواتش بانت لي لا بيغمونطاسيون زوينه بزاف. ما عنديش اون ايدي شنو غادي نقدر ندير بها قدامكم، مي غادي ناسيي. ديجا درت اون بازا بوبيير. غادي نجي دابا غناخذ هاد اللون هذا اللي تيبان لكم نتوما بيض مي هو صفر مات. غادي نجي نثبت به ديك لا باز. pour le moment la pigmentation rien à dire. كيتهزو مزيان بلا بالبانسو ما كيديروش دي شوت. لا هذيك لا باز اللي درت تحفرت ليا هنا في الفلوس في عينيا، ما كيديروش دي شوت pour le moment rien à dire صراحه. انا بالنسبه لي المبتدئات اللي باغيين يبتدئوا في المكياج، كنت انا في ديك الوقيته اللي يلاه بديت كنت نبغي نلقى شي باليت بحال هادي كوميرسياليزي ندرب فيها مزيان، فيها لي مارون، فيها لي طون روزي، فيها لي بريون، زعما لي فار ايريزي، لي مات، فيها ان فير كاكي، ان بلو، لي نوار. صراحه بور ديبوتي سي اون باليت زعما زوينه. انا ناخذ هاد لو مارون هذا لي نوتر، غادي نخدم به الحفره ديال عينيا فريمون. ما مغبرينش لي فار، بيغمونطاسيون كاينه. واش كيبان لكم؟ راه كيبان لكم. بالنسبه للثمن نسيت، ولكن غادي نحطوا لكم نكتبوا لكم هنايا في لو مومون فاش غادي نكون كنهضر، وغادي تلقاو اوسي في لا بار دانفو. حيتاش ما كومونديتش هذه، كومونديت جوج لي باليت اللي بغيت ندير لكم عليهم ريفيو. دوكو ما عقلتش اش من وحده فيهم. كل وحده فيهم شحال دايره، مي ما غالياش. غنكتب لكم في المينياتور هنا في لا فيديو ولتحت في لا بار دانفو، كوم سا غادي تكون عندكم فكره. فريمون عجبتني لا بيغمونطاسيون ديالها. لي فار خلاص ما قلت لكمش كيتخدموا فاسيلمون، ما كيديروش دوك لي باتش. كاينين واحد النوع د لي فار كتحطهم كتجي تاستامبيهم كيخليو لك واحد الخويات، كيديروا لك بلايص فونسي بلايص مفتوحين. مي هذا الصراحه بور لو مومون هاد الالوان اللي خدمت بهم عجبوني. غادي ناخذ ما عرفتش واش ناخذ هذا ولا هذا، مي بحال غناخذ هاد. بون انا ناخذ هذا اللي هنا اللي غادي لو بوردو. ما عرفتش واش ما تهزش ولا الباسو ديالي اللي موسخ ما كيبانش فيه. اتوندي ناخذ
بانسو واحد اخر. باغ كونطخ هذا ما كيتهاش مزيان، عطا في العين مي بيغمونطاسيون ديالو ناقصه على الاخرين، ماشي بحال الاخرين صراحه في البيغمونطاسيون. بوتيتر حيتاش ايريزي مي كيتعجب بانسو فلوفي بحال هكا. غادي نجرب نهزو من هكا. نو لا بيغمونطاسيون ديالو ناقصه هذا لو فار هذا. فوالا ماشي كاع لي فار ماشي كاع لي فار بيغمونطي، فريمون خص تهز منه بزاف ويلا عطا شويه اللون. دابا غادي ناخذ شي كولور ايريزي اللي غنديرها في هاد البلاصه المفتوحه. صراحه حيره، كاين بزاف ديال الالوان اللي عاجبيني بغيت نجربهم، ما عرفتش اش من واحد ناخذ. جو بونس غادي ناخذ هذا. بور لو مومون ما فزقتش لو بانسو ديالي. انا بحال هاد لي فار ديما كنفزق لو بانسو باش يعطيني داكشي انطونس، مي غادي ندير لكم هاد العين بلو فار بلا ما نفزقو فريمون بيغمونطي، دايرين بحال دوك لي فار بريسي ديال هدى بيوتي ما كيتهزوش بالبانسو، كيتهزو بصبع. غادي نجيب واحد لو سبراي كوم سا نفزق لو بانسو اي جو ريفيان. فوالا جبت هذا ديال افين. او واو غادي يعطيه واحد لو روندو انطونس بهاد الطريقه. جي ايمي هاد لو روندو ديال هاد لو فار بوبيير. غادي نزيد نستومبيه مي بحال اللي بان لكم اصلا بلا ما نفزقو الى انطونس، وعاد ملي فزقتو عاد زاد بان مزيان. الصراحه هاد الباليت صدماتني بالنسبه للثمن ديالها. سي لا بروميير فوا نجرب هاد لا مارك هادي، مي صراحه بور الثمن غيان ادير. غادي ندير شويه د المارون هنا. تحتاني وغادي نشوف شي كولور اللي تكون فاتحه كوم سا نديرها هنا في القنت ديال عينيا. غادي ناخذ هاد لو غوز هذا، سي ان غوز اللي تيبان لكم بيض. شو كيفاش داير. ما غاديش ندير ايلاينر في هاد مكياج حيت انا صراحه جيت باش نتيستي لكم غير لا باليت انطونس فريمون انطونس. هاد لي كولور يمكن لكم تستعملوهم حتى كوم illuminateur. صراحه غيان ادير ابار هاد لو فار هذا اللي جربت بيتيتر يكونوا حتى دوطخ فار بحالو، مي الصراحه بالنسبه للثمن جي تيستي الاغلبيه ديال لي فار سورتو هادو اللي اغليزا كاملين زوينين في لي سواتش. جو بونس ما غاديش يكون اختلاف كبير على العينين. بالنسبه لي مات اللي جربت كيتخدموا مزيان، ils sont pas difficiles à travailler sur les yeux. دونك انا بالنسبه لهاد الباليت لي الثمن ديالها فريمون ما غاليش وفيها 32 لون. الا كان واحد اللون ولا جوج ما خدامينش سي با غراف. لا مارك ميكاب ريفولوشن غادي تقدروا تلقاوها في السيت انترنت ديالهم، حيتاش كان عندهم ان بروبليم في لو سيت انترنت ديال المغرب. دابا راه قادوه كيديروا لي ليفريزون، vous pouvez
تبيي حتى يوصلكم المنتوجات ديالكم عاد تخلصوا. و ابار سا كيتباعوا في لي باج فيسبوك، سينو انا ننصحكم تشريو من لو سيت ديريكت، حيت في لي باج فيسبوك كيزيدوا الثمن على والو. تقدروا تلقاو بزاف د لي ريفيرونس من غير هذه اللي خديت، مي بالنسبه لهذه اللي خديت ننصحكم بها فورتمون. قولوا لي في لي كومونتير واش تبغيو ندير لكم بها دي ماكياج، قولوا شنو الالوان اللي تبغيو تشوفوا في دي توتوريال. وبالنسبه للبنات اللي عندكم قولوا لي حتى نتوما الراي ديالكم عليها، وقولوا لي واش تبغيو تشوفوا بها دي لوك كوم سا. لا كانت عندكم تقدروا يجيوكم افكار زعما كيفاش تخدموها. فوالا هادشي اللي كان. انا غندير ماسكارا ديالي وروج لافغ وغادي نرجع لكم. بالنسبه للباليت كما لاحظتوا الراي ديالي عليها بوزيتيف، سي ان توب، انا ننصحكم بها. بالنسبه لي للبنات اللي باغيين يشريو لي نيكيد و جوهم غاليين، ننصحكم بهادي ايكيفالونت لثلاثه د لي نيكيد اللي خرجوا، الاولى الثانيه الثالثه، فيها لي طون روزي، فيها لي نوتر، فيها لي طون اللي شويه فخوا. الا بغيتو شي حاجه في بلاصه لي نيكيد بثلاثه، ننصحكم بهاد لاباليت هادي. مازال ان شاء الله ندير لكم بها بلان دو توتوريال. فوالا هادشي اللي كان. قبل ما غنمشي غنوريكم ان بتي كولي وصلني من عند ميرسي، عندي عامر بلي تروك زوينين، مي غالبا هادشي كله راه غادي نخليه لكم بوغ ان كونكور، حيت هاد لي برودوي كاملين عندي. صيفطوا ليا هاد لي سمايل ديتوكس اللي ديجا عندي منهم دو بواط، دونك سي سور غنخلي لكم واحد بوغ ان كونكور. هو اصلا باقي مسدود. صيفطوا ليا بزاف د لي جيل انتي بكتيريان اللي غادي نوريكم دابا. صيفطوا ليا فريمون بزاف. صيفطوا ليا هذا ديال فلاور باور، صيفطوا ليا هذا نيو ويف الزرق، صيفطوا ليا هذا عاوتاني حتى هو فلاور باور، صيفطوا لي منه هنا جوج، وقيلا كاين الثالث كاع. وي فوالا صيفطوا ليا ان تروازيام. صيفطوا ليا هاد او ماي ليمون. هادو كلشي انا نخلي لكم بور ان كونكور. صيفطوا ليا هاد شيري صيفطوا ليا لالي باب. هذا سيتي اون اديسيون ليميتي واقيلا سميتو هيلو سانشاين. صيفطوا ليا كوكوريكو و بلاك فانيلا. صيفطوا ليا عاوتاني 4 ديال لي كريم بور لي مان، ها هما. صيفطوا ليا هادي هيلو سانشاين فلاور باور تشيري الحمراء، وما بريفيري نيو ويف. و باقا كريم وحده اخرى فلاور باور. و اخر حاجه كانت في لو كولي هو هاد لا بروم بور لو فيزاج، فهاد الريحه هادي الغوز فلاور باور. صافي هادشي اللي كان في هاد لا فيديو، نتمنى تكون عجبتكم. الا عجبتكم خليو ليا بلان دو بوز بلو، وخليو ليا دي كومونتير توحشت نقراكم ونجاوبكم. نقول لكم من هنا لا فيديو جايه، تهلاو فراسكم بزاف. باي باي.